close till I get up. Time is barely. بنات مرحبا بكم اليوم. اليوم معكم فيديو جديد، غادي نقدم لكم واحد الحلوه كتعجب الكبير والصغير، ونتمنى لكم تجربوها في ديوركم. بسم الله توكلنا على الله. غادي ناخذ عندنا واحد قطرات ديال الزهر، عندنا كاس لارو ديال الزيت مع مرش بزاف، عندنا كاس لارو ديال السكر كلاصي، كاس لارو ديال الجنجلان، عندنا جوج كيسان ديال الكاوكاو الطحون غير مشويه. بسم الله غنبداو الزبده و قبيصه ديال الملح، غادي نزيدو هذا السكر كلاصي. الحلوه راه زوينه كتعجب الدراري الكبار والصغار. انا درت لكم غير نص ديال المقادير، اللي بغات الضوء المقادير. من بعد غادي نزيدو الجنجلان، غادي نزيدو الكاوكاو، غادي نزيد واحد القطره ديال الزهر، ونبقاو نستمروا في التحريك هكا. من بعد عاد غادي نزيدو الطحين، واحد نص خماره نسيت ما قلتهاش لكم، الطحين وما هزت لينا، المهم حتى تجمع في يدينا. غادي نبقاو هكا حتى ندخلو ليها الطحين، غادي نزيدو نص خمارة حيت حنا مغرضناش بها تخمر، غي شوية وصافي، هنا تبقى شادة الفورمة ديالها. غادي نزيدو الطحين، نبقاو هكا حتى نجمعوها وانا معاكم. غنبقاو نعطيوها الدقيق حتى توقف العجينة. ندلكوها كاع، غير نبقاو نجمعوها هكا بيدينا، صافي هكا. المهم القدر الكافي اللي غتهزلك ديال سميتو ديال الطحين، كتجي على هاد الشكل،
اللي بغى يديرها غريبه يديرها غريبه تغريبه، راه كتجي زوينه. غير واحد الملاحظه باش نقول لكم، غير ملي طيب ما تحركوهاش حتى تبرد، حيت الا بقيتي تحركها راه دغيا كتهرس. اللي بغى يديرها غريبه على هذا الشكل يديرها هي كتجي زوينه. المهم حتى نكمل ونوريكم التزيين. Till I get up, time is barely on our side. هانتوما هالحلوة ديالنا كتجي على هاد الشكل. قلت لكم ما تمسو ما تحركوهاش بزاف، ها انت انا قصتها وتهرست ليا. دابا غادي نديرو ليها سكر كلاص. نديرو ليها هكا سكر كلاصير كتجي زوينه وزاله. المهم هانا معكم نكمل وانا معكم. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't. هالحلوة ديالنا من بعد ما خرجت من الفران عملنا لها سكر كلاصي كتجي غزالة وشيشة. كنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا، واللي مازال ما اشتركت في القناة ديالي تشترك. وكنشكركم على التعليقات ديالكم. وهالحلوة ديالنا راه كتجي شيشة. وبسلامة، نتلاقاو فيديو جديد إن شاء الله. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.